هاني رجعت عندك عاوتاني. شحري مزيان، هادشي ضروري خاصو يتشحر مزيان باش هاد العناصر هادو كتدخلهم البنه. اما الا غير جيتي ودرتي الماء طايب، غادي تجيك la soupe ديالك باسله. صافي، راه شحري مزيان باش داك البزار والملحه، الزبده، دوك العويدات ديال المعدنوس، البنه ديالهم كتدخل في البطاطا والشيفلور. فهمتينا صديقاتي؟ يلا نتلاقاو واحد شويه. انا دايرة الماء كيطيب، غنبقى كنشحر. ملي غادي يطيب الماء غادي نغطيها كيف ما قلت لك وغادي نخليها طيب. اصلا الخضرة كطيب بالزربه. La soupe ديالنا ها هي وجدات من بعد ما طحنا العناصر كاملين مع بعضياتهم. شوفوا la texture تبارك الله كيفاش دايره. راه كانت كريميه اكثر من هكا، كانت عاقده، ولكن انا زدت لها شوية ديال الماء وزدت لها 3 ديال المعالق ديال الشوفان وحكيت فيها واحد شوية ديال الكوزه. حكي غير شوية الكوزه، انا مزاوقه، عندك الدوخي مالين الدار. هكا راه كتجي تبارك الله بنينه ومشبعه بحكم ان فيها بطاطا وفيها الشوفان. كنتمنى انكم تجربوها وبالصحه والراحه.